بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية وبشرى للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فاستكمالا لسلسلة التيسير والسماحة في الشريعة الإسلامية، نذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه سيدنا علي بن أبي طالب، وروته لنا أم المؤمنين عائشة رضوان الله عليها، وهو حديث صحيح، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رفع القلم عن ثلاث: عن الصبي حتى يبلغ، وعن المجنون حتى يفيق، وعن الصبي حتى يفيق، وعن المجنون حتى يفيق. الصبي حتى يحتلم، والمجنون حتى يفيق، والنائم حتى يستيقظ. هؤلاء الثلاثة رفع القلم عنهم. ما معنى رفع القلم؟ ومن هو الصبي الذي رفع عنه القلم؟ وما هو النائم؟ ومن المجنون الذي رفع عنه القلم؟ دعونا نفصل ذلك فيما يأتي. نتكلم أولا عن الصبي. وما معنى رفع القلم عن الصبي؟ من المعلوم أن الله سبحانه وتعالى وكل على الإنسان ملكين يكتبان حسناته وسيئاته، وهما رقيب وعتيد. فرقيب يكتب الحسنات، وعتيد يكتب السيئات. وقد أخبر بذلك الصادق المعصوم صلى الله عليه وسلم أن لكل إنسان ملكين يكتبان ما يفعله الإنسان في حياته جميعا. وذكر الحق سبحانه وتعالى ذلك في سورة قاف: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. هذا الرقيب يكتب الحسنات، وهذا العتيد يكتب السيئات. لكن متى يبدأ الكتابة؟ متى يبدأ تسجيل الكلام؟ متى يبدأ تسجيل الأفعال؟ من المعلوم أيضا أن الإنسان يظل في حالة غير مستقرة عقليا إلى أن يبلغ. معنى يبلغ يعني يصل إلى درجة البلوغ. وهل هذه الدرجة لها علامات؟ نعم، علمها الفقهاء وذكروها. علامات معروفة في الفقه الإسلامي تسمى علامات البلوغ. قبل ذلك، ما شأن الإنسان؟ يسمى طفلا. الطفل هذا لا يكتب عليه. ما معنى رفع القلم؟ أي أن الله سبحانه وتعالى يأمر هذين الملكين ألا يكتبوا على هذا الإنسان شيئا حتى تظهر عليه علامة من علامات البلوغ. فتجد الطفل ربما يبكي، ربما يؤذي، ربما يخطئ، ربما يفعل، ربما يهزي، ربما يتكلم بكلام لا يليق، ربما يتراجع عن قوله، ربما يعد ولا يفي، ربما. كل هذه لا تكتب على الطفل الصغير. هذا رحمة من الله، لأن الإنسان في طيلة حياته منذ أن يميز في 6 من عمره إلى أن يبلغ في 13 من عمره 6 أو 7 سنوات لا يحاسبه الله سبحانه وتعالى على ما بدر منه. هذه رحمة من الله سبحانه. فمعنى رفع القلم عن هؤلاء أي أن الله سبحانه وتعالى لا يحاسب الطفل الصغير على أفعاله وعلى أخطائه وعلى ما اقترفه من ذنوب وآثام حتى يبلغ مبلغ الرجال، وحتى تبلغ المرأة مبلغ النساء. وفي هذا يصدق قوله صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن 3: عن الصبي حتى يحتلم أو يبلغ. صدقت يا سيدي يا رسول الله. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم.